عسلامة ومرحبا بكم. كما تشوفوا فيديو متاعنا لليوم الكريب. اليوم باش نعملوا كريب بنينه برشا بالماء. خذيت هوني 300 مليلتر ماء، sachet sucre vanillé، رشه صغيرة ملح، عظمتين، وباش ناخذ زاده كيف كيف مغرفه كبيرة سكر هذاك البني ديما نستعملو، تنجموا تستعملوا اي سكر تحبوا عليه، وناخذوا زوز معناها كيلات ونص اللي هما 250 غرام فرينه، نخدموهم الكل بال batteur بالباهي ونخليهم هوني نصفيهم بالطبيعة ونخليه هوني يرتاح شوية تقريبا درايجين ربع ساعة، وبعد نبداو نخدموا الكعبات نتاعنا. اليوم حبيت نشارك معاكم كريب الماء surtout للناس اللي ما تحبش الحليب وعندها زاده حساسية، بنينه برشا. اليوم عملناها محلوين، sinon تنجموا تعملوهم زاده مالحين. ان شاء الله نشاركهم معاكم كي لقيت هكا في les commentaires، ولو اني شاركتهم قبل. من ابن انواع الكريب الحقيقة اللي انا جربتهم ما عندهم حتى علاقة بالكريب اللي نعملوهم بالحليب، حسيتهم اخف وابن في نفس الوقت. هذايا رايي الخاص، جربوا انتم زاده وقولوا لي. هوني كملنا الكعبات نتاعنا هكا حطينا بالشوكولا، كيف كيف ندهن شوية المقله نتاعي ونحط الكعبات نتاعي، ومن بعد هكا نقلبهم بشوية بشوية، ما نخليوش النار قوية. نكملوا الكعبات نتاعنا الكل بنفس الطريقة. نعاود نقول صدقوني من ابن انواع الكريب اللي انا جربتهم بالماء، بنين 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 برشا وسهل زاده في نفس الوقت، مكونات بسيطة، لا زيت لا زبدة لا حتى شيء. نكملوا الكعبات نتاعنا بالطريقة هذه، ومن بعد هكا ذوبت انا شوية شوكولاتة هي نفسها juste ذوبتها شوية، وحطيت زاده هكا من فوق على الكريب نتاعي صغيرات يحبوها هكا مشخشخه بالشوكولا، وحطيت هكا شوية فستق عندي مرحي، sinon تنجموا تستعملوا اي فاكهة، تنجموا تحطوا زاده البنان من داخل. المهم انا نشارك معاكم الطريقة والجو والتشخشيخ عليكم انتم. ننتظر تعليقاتكم المزيانات، ننتظر زاده اكثر لايكات واكثر تفاعل مع ال compte نتاعي. شكرا للناس اللي يحبوني، اللي ديما زاده تعليقاتهم هي اللي تخليني نواصل نكون موجودة معاكم. هذيا كريب الماء by اموله، ان شاء الله تعجبكم وانتم زاده جربوها وتشوفوا الفرق. نحبكم برشا، في امان الله، ما تنساوش like و partage.